مساء الخير عليكم، azul fellawen، مرحبا يسونا la chaîne ولا maman et la fille. اساقي كنت داويغ une nouvelle recette. اساقي نخدم les doigts de la mariée، mais vraiment ذيلين تسهلن مليح مليح، خاطر خلا كنتي دينا نفكر خدمة les recettes يسهلن. اكن دقيقة كنا كاتي نسوجد. قلت لكم اليوم نديرو اصابع العروسة ولا les doigts de la mariée. Voilà، donc بزاف منكم قالوا لي ديري لنا وصفات تكون اقتصادية ودقيقة نوجدوها. Donc هنا راني جبتها لكم، vraiment دقيقة توجدوها، 10 minutes توجد معاكم، et en plus بنينه هايلة. Façon انا شحال نحبها. Donc هنا راني بديت بيضة واحده، شتو راهي اقتصاديه، بيضة واحده، زدت كاس تاع السكر نخلطوه مع قرصة ملح، ومن بعد نزيد كاس ناقص اصبع تاع الزيت نخلطوها très bien. وهنايا راني زدت هذه الحلوة تحب المبشور الليمون، تجي هايل فيه. هنا راني زدت un yaourt، ديروا ال goût اللي حبيتو، بصح انا نحبها بال goût تاع la vanille. Donc راني درت واحدة ياغورت ولا زبادي تكون بالذوق vanille. Voilà، donc هنايا راني نزيد الليمون. هذه اللي راكم تشوفوا هنايا جبتها في ال congé، شتو راني استخدمتها بصح عصرتها، درت بها العصير، بصح من بعد درتها في ال congélateur باش هكا كي ندير الحلويات ولا des gâteaux هكا نستخدمها فيها. Voilà، ما رميتهاش، راني جمعتها في ال congélateur، هذه كتدبيره. Voilà، وهنايا راني زدت كاس الا ربع تاع الحليب. Voilà، نخلط كلش، ومن بعد نديرو الفارينه شوية بشوية حتى تتلم لكم العجينة. Voilà، بصح ونزيدو هنايا كيس تاع خميره كيميائية. Voilà، قلت لكم نجمعوها بالفارينه. ني غاوند داكي سيوث كانت ملات اد سوفغم les gâteaux شكيثنت تسومسي سنت لاتاي نغايف كي كل يوم شوية حمل. نتي كذا كي سبويغ فنتي تصبح زيك تكرغ الصباح حتى تسبوغ ميد كرن ورشني نغ ميد. Voilà، ميد كان ثوخام ادافن الحلوة توجد تسونك اكن تجدط تشكيت، خاطر الحلوة استيزاد ما يلي كني تجدط ما تقولي كني. Voilà، تخصها شي طوح. Donc داكي قلي خدمة يوث ملالت، خدمة الكاس نسكر، خدمة شتي التوح كان كتاخد طيف من الملح ارويخ فن الكلية. راني غاسل الكاس نقص غاضي الكاس نيا من الزيت، اسرنو الكاس الا ربع بويفكي، اسرنو يوث الياغورت la vanille. نكذا كاع حملا ال goût la vanille، بصح هو مثل الياغورت يختي هوان نا ال goût يختي هوان ارمثت. ارني غاس امشي كنت ولامت النفصنية تريمت اتسوفا congélateur ذا شو اللي déjà صديق تخدم غير الجوسيس اكنو تطكير غالا وحق congelé كان كني غاسمي تخدم الحلوة اترابي غتخدم غير ومشي غتدقرا. يعني ما فغام ذانو تطكير مثلا les astuces نظن. Voilà، تخمم سيس ال parfum de maison داغن هذا. Donc ني غاون تخدم غاس المبشور الليموني نغ le zeste de citron، ومن بعد هذا رويخ كلش. Après اتيد نجمع الفارينه، اس نخدم شي طوح الفارينه اكو يون sachet la levure chimique الا ما نجمع تيدير كليا. اشو الا قتقيم كان 18 شي تيتوح كان كي كفاس انا كي تقيم داخل المتشول تقيم تخفيفا تشكيت يانا كنا توب. Donc ذاكي ومن بعد ميت مثل كليا خدم مثل كي شي طوح الفارينه اي فاسن نكونت خاص متسيس الفارينه اكني وتنتظر كفاسن نكونت. ومن بعد سكر مثل كي ميضوذان هذا سبو مستيد ارمستيد الزيت ادبون. Voilà، قلت لكم كي تنحوها ما تيبسوهاش، لازم تخلوها تتلاصق شوية برك هكا في اليدين. À chaque fois كي تخدموها ديروا شوية تاع الفارينه ليدكم. Voilà، هكا باش. باش ما تلصق لكمش في يدكم. Voilà، بعد ديروها اصابع كل اصابع وطيبوهم في الزيت. Bien sûr النار ما تكونش مجهده وما تكونش تاني قليله، لازم تكون متوسطه. Donc voilà، طيبوهم، ومن بعد ديروا لهم شوية تاع soit ديروهم داخل العسل وديروا لهم شوية تاع جلجلان، sinon ديروا لهم كيما درت انايا. انا اليوم ما عنديش العسل، donc راني درت لهم ال chocolat. Voilà، des traits هكا تاع الشوكولا. وليت كان شحال خفيف داخل مشيت الصباح، لكن كان يكفي اختي كذا كيسو سبوي روح شوشفا دنا سيلي لان متميد فاغ صبغت شي طوحي كان سوسيس القهوة زعما تيجي à chaque fois ما تكار الصباح وسي غير سكيف 5 minutes تتسوجر احتجنا كنحمل خاطر تيجي دا ça se consomme كي جيتي جديدين كنحملت سيرت كاينو لهم دار مليح، mais هكا c'est très très bon. والله حتى شرغه سندا سي mais الا واش تجان ديكسن غاد بسالي فنوي كي كل يوم سكون دادي الدم كفنت مكتاتا سي تاكي جماعة كفوغه. سيوها وما تندموش، والله شحال بنينه تهبل. انا نقدر نكمل كاع هاد الطبسي. Voilà، كي كملت voilà الحلوة تاعي خرج شوية البحيرة. Voilà، donc راني نشوف وين نلقى شوية تاع التين. ها ني غاوند لكن كان كفي القهوة فاغد شي طوحات مازيرت ذوالي غوك شي طوح سيزري وذوالي ملانت شي طوح تفغسيسين تيدنكس. نعم ولاش نروح هذا ويغ la tisane، خاطر حمله في مدينة شحال حمله غتسوغ la tisane. Donc ني غاسد نكسيدي شي طوح la tisane انو غير سخان يانا après كوفريدي و voilà نفاد ثيزوالا كي بوان تشكيتت. Donc après ندي ليلاني ماما كساختنتيد شحال تحمل ما ستيد كس غتخمق سيسن توك les bracelets باه تتش ناس جو كان ولا ما واعا غاسنت او نكسا كيرا هذا يانو دنبويا من بان داستنر اميتشي ناس حاوية غد كعطينا كان كي كي مشطوح تبسنت كان كي كي مشطوح او ندكس غا داخليس. هنا كي وليت راني حبست هنايا باش نحي لها شوية لبنتي تاع التوت من الصباح وهي تقول لي نحي لنا شوية نحي لنا شوية. Voilà لقيت شوية طيبين. Voilà وراني نحيهم. وكي رحت وكي رجعت للدار راني نسيي ندير لها un bracelet بيهم. ني غا كنتي d'après-midi بضغ سخان اقلي استخدمها غير les bracelets surtout تمشطوحتني كحمل نوك مازاليتو كحملوك الشغل كي وكلي. Donc اقلي خدم غاسه bracelet اكنا ثنتش كان كيك bracelet. Voilà دي غاس دي الفغي هذا استخدمها كي كنا تتش هذا انا شو الفرحيس ولا السلسلة من بعد تتسكني كفوسيس. Voilà هذا ثورة ونديني غنقلع نبوض ذاك la vidéo. ان شاء الله تعجبكم la vidéo يجينو بوساكي يتستو ثرا كان les likes وكل les commentaires نونيس فرح نكل les partages aussi ما تعجبكم la vidéo يجي بارطاجيتت. ما تنسونيش بلي like وبلي commentaire وبلي partage تاعكم هكا باش تعم الفائدة. نقول لكم خليتكم على خير، جاكم ديال هنا الخير et à la vidéo prochaine ان شاء الله. Bye bye.